السلام عليكم، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ نتوما على خير؟ ايوا كي بقيتو؟ كي دايرين؟ كالعادة مع رمضان، هذا مسكين ماشي كيطير، والله ما كنسخاو به. السيمانة دغيا كدوز، 15 يوم هي كيدير النص، ايوا كيولي نهار على نهار كيمشي. ايوا كي بقيتو؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي في امان الله. تنتوحشكم حتى انا بزاف بزاف، ولا لا خطيكم على les commentaires دائما الزوينين اللي بحال قلوبكم الزوينة. ياك نتوما على خير؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع شي بريد مع شي شتيوه؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي. الله يخلينا ويخليكم ديما على خير، ويخلي لكم وليداتكم، واللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي والدين الله يخليهم له، الله يحفظكم يا ربي، يا ربي يحفظ لكم والديكم يا ربي، واللي ماتوا الله يرحمهم، والله يخلينا ويخليكم ديما على خير. ايوا كاين شي توجاد، ايوا عييتو بشي شهيوات، ايوا دابا ملي كنوصلوا كنبقاو غير ديك الشهيوات تيطلعوا لنا في الراس ولا لا؟ ايوا اليوم بغيت نشارك معكم واحد الجنيوحات مقرملين مقرمشين، كيجيو فنين، كيجيو هائلين، كيجيو روعه، كيجيو غزالين، وغير جربوهم وكيجيو خفيفين للفطور. جالسين انا وبنتي شنو نديرو، كندخلوا للكوزينه، ايوا وانا نقولها اجي نديرو هاد الجنيوحات، ايوا كيجيو فنين، ايوا انا نشاركها معكم. ايوا ها المقادير، ها انتم، ها هادو بعدا الجنيوحات، ها هما هادو. كنديرو هادو حتى هما، هاد اللي كيكونوا لاصقين مع الجنيوحات، ها هما هادو مغسولين مفروكين ناضيين، كيجيو فنين. العطريه يا قول انا بنتي بحال غتبغي تهضر. هادي الملح، هادو التوابل ديال الدجاج، هذا البزار، هذا سكينجبير، هادي التحميره، هذا قزبور يابس. يابس، هادي الثومه. اييه كديرهم كاملين، حيدي يديك باش يبانو. هكا كديرهم، هادو هما المقادير. شحال معلقه درتي؟ ودائما كنقول لكم على حسب ال quantité اللي عندكم. حنا عندنا هي شوية ديال زعما هي هكا، المهم ما كاملاش بصراحة كيلو، ما كاملاش. هادي الصوص، هادي حتى هي معلقه. لا، جوج معلقات. جوج. كيجيو غزالين وكيجيو فنين، وكنبدلو عاوتاني شوية من ديك المليويات ولا ال chausson، هادي وهادي، كيجيو في الفران كيجيو غزالين. هادي ثقيلة هاد la sauce وبنينه فنه. ها جوج. ها جوج. وكنرقدوهم وكنخليهم واحد الساعة او ساعتين، وكل ما بقاو كل ما احسن. وكاع لو كان كاع في مثل بالليل يتجبدوا ويبقاو شاربين هاد الشرموله كان احسن. كناخدو ياغورت طبيعي sans sucre وكنديروه مع هاد العطريه، وكيبقى كل ما بقى كل ما احسن. كاع بالليل ولا غدي عاد تصوبهم. دابا حنا جبدناهم واحد الساعة ديال المكانة ولا ساعة ولا ساعتين، داكشي اللي بغيتي باش كيشربوا مزيان. كنخلطوهم مزيان، ما كدير معاهم لا ما لا زيت لا حتى حاجة، هي بهاد العطريه ديالهم تيبقاو حتى كيتشربوا مزيان ديك العطريه، وديك الساعات عاد كيداروا في الفران. هانا نخلطوهم مزيان. ايوا ها هما هادو، ديري الحار ماشي مشكل، حنا كيعجبنا الحار. ها كي معلقه. ايوا ها هما هادو، شو كي كيجيو هاكا معلكين هكا. هذا راه كيجي بحال كينتاكي اللي كيتباع، والله العظيم كيجي غزال ومقرمش وفن. انا بعدا كيحمقني، كيجي كيحمق، جربوه كيجي زوين. هكا الهريسه، حنا الهريسه راه عندنا قاطعه راه كتحرق، وتنخلطوا على حسب اللي بغى. هذه الهريسه اللي بغى يديرها يديرها، واللي ما بغاهاش كتبقى اختيارية. وديك الزويته اللي كتبقى حتى هي كنديروها صافي. ايوا وكيبقى هكا، وكدير له ديك مليكة باش يبقى بعدا كيبقى واحد الساعة ديال المكانة، يبقى واحد الساعة ديال المكانة ولا ساعتين، يشرب هي شي شوية وغيدار في الفران. ايوا انا السحور ديالي غندير هاد الفيته، كتعجبني مع الكريمة، غندير غير شويش، لان والله العظيم بعض المرات الا من بعض المرات والله العظيم الا من الفطور، والله الا لا من الفطور، الا والله العظيم الا كنشبعوا بعض المرات تتبقى داك. انا بنتي كتبغي الطواجن، كيديروا اكثر هي الطواجن في رمضان. ايوا بعض المرات حتى ياكل، كينوضوا الدراري كياكلوا، انا من الفطور للفطور والله ما كيجيني الجوع. واش نتوما بحالي؟ كاين اللي غيكون بحالي. ايوا هاد النهار تشهيت الفيته بالحيمه وطلعت نديرها مريقه مع هاد البريد والشتيوه، كتجي غزاله، كتجي كتحمق. انا كندير فيها واحد شوية ديال الحميمصات كيجيو فنين، كتجي قديره، كتجي غزاله، كتجي كتحمق. ايوا هادشي اللي كاين، جيت نطلل عليكم ونقول لكم ها حنايا هذا هو فطورنا وهذا هو السحور ديالنا. ايوا ماما مسكينه يلاه لقيتوها عاد مشات كانت جالسة معنا شي شويش. ايوا الله يخلينا ويخليهم على خير يا ربي، كتجي كتونسني مسكينه. ايوا نتوما شفتوها كانت جالسة معايا شويش. ايوا والحمد لله، الله يخلينا ويخليكم ديما على خير، يا الفنات يا الدياموندات يا البوغوصات، تنموت عليكم وتنحمق عليكم. يلا خليتكم على خير، ها ما معاكم عاوتاني من تجي ديرهم في الفران، ها حنايا غادي ها حنا معاكم. ايوا ها حنا جينا خليناهم واحد الساعة ديال المكانة، وديك الساعات خليناهم حتى شربوا مزيان. وغادهم هادي راها ديال الدجاج، راها كتباع مع ديك الخنيشات ديال الدجاج، هادي ديال الفران، راه بعد كتدخلها للفران ما كيوقع لها والو، راه بزاف د الناس اللي عارفينها. كنديروهم هنايا باش كيطيبوا. ها هما هادو عرفتي هاد la sauce كيجيو معلكين وكيجيو فنين وكيجيو غزالين. هاد la sauce هادي هي بوحديتها تاكلها. كنديروهم هنايا في هاد المويكه وكنشدو عليها وكنديروها في الفران. درناهم في هاد المويكه، ها هما هادو كيبقاو هكا، وكنطبقوها بهادي ديالهم اللي كتجي معاهم، وكنديروهم في الفران كيجيو غزالين. كنديرهم هنايا ايوا ديك الساعات هنايا على ما يطيبوا على ما يتجبدوا، وديك الساعة تنوريكم عاوتاني راهم كيداروا ب la chapelure ياك. يلا ديروهم في الفران. ها هما هادو. هادي دابا بويضة درت فيها الصوجه، شوية الصوجه كتطربها. هذا ال chapelure، la chapelure ها هو هذا، وهذا هو الدجاج يلاه خرج من الفران. هاد جنيوحات كيطلقوا واحد المريقه، ها هي اللي خلاتها هنا باش غادي تقاد لها هاد la sauce هادي، حتى هي كتجي بنينه باش كترافق مع هادي، كتجي غزاله. ومع هاد les sauces هما اللي تيبغيو. ايوا ها هي هادي. دابا شنو غديري؟ غادي نحسو بحال هكا بحيدة نوريهم. كديريها في البيض وديريها في la chapelure هكا، كديرها وديرها في la chapelure، ومن بعد كتكون الزيت غليانه. اييه ها هي هادي، عرفتي كيجي فن، كيجي غزال، كيجي كيحمق. بدلوا شوية الشكيلات من ها انتم، وكتبقى غادية معاها عاوتاني كدير وحيده هكا. ديك la sauce مع الفران كيجي يتشربها، باش ما كتقبطوش هكاك بديك la sauce وكيتقلى، كيبقاو شوية باين بحال اللي خضر ملي كتقليوه بلا ما كديروه في الفران ياك. راه بنتي راها كاع مجربه، كديرها هكا في البيض وكديرها في la chapelure وكتحطوه هنايا حتى كتستفو كامل الريح، حتى كتستفو كامل، وعاد كتبقى كتقلي فيه. قولي لهم حتى نوريهم la sauce شنو غادي نديرو la sauce. ها انتينا المهم ها حنا هي ماشيين، كنبقاو غاديين معاهم هكا هكا، وكنديروهم في la chapelure وكنحطوهم هنايا. ايوا هادشي اللي كاين. ها انتم كاين هاد la chapelure هكا، وكديرهم هنايا. ايوا هكا غنبقاو ماشيين مع هادشي كامل تنوريهم la sauce. هي هادي. ايوا ها حنا دابا قربت المغرب، ها حنا طير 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 كل واحد وشنو كيدير. انا كنطير هنا، صوفيا تشهات الفريت، قالت لك والو اليوم صايمه هي غدير الفريت. ها هي خايده كتنقي الفريت. ايوا انتم ملي ساليناهم حطيناهم في هاد الطباسه باش يجيو ساهلين في القلب. هادي la sauce ديالهم اللي كتشيط ياك يا ساره، شعله هذا ديال الجامع، شو مشجله انت ديال التراويح. كنديروا شوية هذيك شحال معلقه زبيده، الفرماج اللي بغيتي، راه كاينه ديك la sauce اللي كيبغي يدير ديك la sauce. ايوا ها هما كل واحد وشنو كيدير. ها نتوما صوفيا هاي هاي كتنقي البطاطا. بنتي مسكينه صايمه. شوفي جاك الجوع، جاك الجوع صوفيا. ها طلبك رمضان. ها كيفاش كتحسي ملي كتصومي؟ مزيان؟ كيكون فيا الجوع. كدير ها فيا الجوع، جاك الجوع مسكينه. ايوا هي دايرة كدير الفريت، هي قالت بغات دير غير الفريت، غدير غير الفريت بعد. لا زعما راه حنا دايرين ولاني بغات دير الفريت. دابا دارت من هاد la sauce، دارت واحد شوية. ايوا وكديريها فوق، كتجي حتى هي غزاله، كتجي فنه، كترافق معاها. يلا ساره دغيا راه المغرب علاين. شوية ديال هادو. ايوا هادو غتحطوهم مع في الطبيصلات صافي. يلا كديرها فوق البوطه. وهذه حتى هي هذه كتقلى، خصها تكون المقله الزيت كتغلي ياك، الزيت كتكون كتغلي، من بعد عاد كتنقص من البوطه وكيطيبوا على عاود يزيدوا يطيبوا على خاطرهم. يلا هذه la sauce هكا كتولي كتجي غزاله، كديرها هنا في زليفه كترافق معاها. ملي كيتقلاو هذا اللي بغى يدير فيهم هكا كيدير فيهم هكا. حيدي يدك، حيدي، ها هي هادي. ملي كيتقلاو هادو يمكن الواحد كيغمس ديك الساعات كتجي فنه. ايوا هادو غادي يتقلاو حتى هادي ما كاين غير طير طير طير. غيكون كلشي هاد مع هاد الوقيته ديال 6 غيكون كلشي كيطير في الكوزينة. ها اللي كيقلي، ها اللي كيدير الفران، ها اللي كيصوب. هادي حنا دابا راه شاعلين الفران، البوطه، ال air fryer، كل واحد وشنو كيصاوب. صافية خايده مع الفايت ديالها. ايوا هادشي اللي كاين، وانا معكم ما كنساكمش، وانا كنصور معكم حتى انا بعدا. راه عرفتي راني خايده، جاني البرد، لبست ال peignoir حيت الشتا والبرد الحمد لله عليها. يا ربي يا ربي هاد الشتيوه هادي شحال كتحمقني، وهاد الجو شحال كيحمقني. ايوا هذا خايده معكم الزميلات ديالي، يا صحاباتي، يا البوكوسات، يا الدياموندات، موا عليكم. ها هما هادو كيفاش كيتقلاو. عاد البوطه شتك مجهده عليها، صافي ها هي نقصت من البوطه هي شويش، وهكا عاوتاني كيزيدوا يزيدوا يطيبوا. زيدي وحده اخرى هنايا راه كاينه بلايصه، زيدي. كيجيو زوينين، كيجيو فنين. انا مازال كنشكرهم ونعاود. ها نتوما ها هما شو كي كيجيو مقارمشين غزالين فنين كيجيو. ها نتوما يا بلي ما كنتش كنصور. لا كنتي تتصوري صح. ها هما دو جاو زوينين، جاو فنين. ها هما دو طايبين غزالين. ايوا واش نقول لكم، والله العظيم الا هاد الاجواء د رمضان غزاله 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 غزاله. انا بعدا كتعجبني والله العظيم الا كتعجبني. دابا انا جالسة في الكوزينة وانا كنسمع الغياط ديال شكون كيعرفوا، شكون كان كيدوروا، شكون كان كيدور عندهم في الديور. والله العظيم الا غزال كيغيط. ديك كان كي حنا فاش كنا في المدينة كان دائما كيدوز مع الصبح، دائما كيدوز في ديك الوقيته ديال الصبح وهو النفار. حنا سالينا الفطور، كلينا شربنا. عرفتي شنو نقول لكم، والله العظيم جا غزال. عرفتي الدراري من الخاطفة مع حنايا كنا كنصوبوهم، صافي تكلمت علينا المغرب وحنايا في الكوزينة. ايوا ما عنديش كيفاش ندير نصور لكم فوق الطبيله، بعدا راني صورت لكم تمايا كيتقاضى، اما فوق الطبلة والله العظيم الا اصلا الدراري يا ماما سربي فينا هو فينا هو. جا غزال مقرمش، جا كيحمق، جا فن والله العظيم الا غير جربوه. ايوا هادشي اللي كاين، وبصحه فطوركم وبصحتكم وبصحه عواشركم مرة واحدة اخرى، والله يتقبل والله يعظم الاجر يا ربي يا ربي. ايوا بغيت نقول لكم حتى انا يلاه bye bye عليكم وبسلامه عليكم، وديروا اللايكات وتهلاو في ريوسكم، ودعيو معايا ودعيو مع بنيتي اللي صوبتهم وجوها زوين، دعيو معاها بالنجاح، دعيو معاها يا ربي. تنتوما كي كندعيو معاكم تنتوما دعيو معانا يا ربي يا ربي يا ربي يوفقها وينجحها وينجح لكم وليداتكم، واللي كيقرا كله الله ينجحو يا ربي، ما بقى والو الامتحانات على عيننا يتسالى رمضان. ايوا صافي يدخلوا الامتحانات هاد العام يبداوهم بكري. ايوا هادشي اللي بغيت نقول لكم، الله يخلينا ويخليكم ديما على خير. نتوما السند ديالنا والعائلة ديالنا، وكي كنقولوها ونعاودوها تتعطيونا القوه، والله العظيم، surtout ملي كنسمعوا les commentaires. وحبكم بزاف لماما لاله فاطمة الغزاله، دعيو معاها حتى هي مسكينه، دعيو معاها دعيو معاها، لان والله العظيم الا شنقول لكم ماما راها مثاليه ومرأة عظيمه. وش غنقول لكم، تبارك الله ما شاء الله عليها، فين ما جيتيها المشاورات تبارك الله كتعطيك على ياش تمشي، جيتيها لاي حاجه تبارك الله عندها ما تقول. ماشي حيت ماما انا كنشكرها، ولكن حنا عشنا معاها وعارفينها كي دايرة وعارفينها صارمة وقلبها كبير وقلبها بيض. ايوا هادشي اللي بغيت نقول لكم. غنبقى نشكركم في ماما حتى غيبقاو يهبطوا لي الدموع عاوتاني، حيت الله يخلي لكم مواتكم. يلا داز 8 مارس، يلا داز عيد المرأة، كاع المرأة المغربية كلها الله يحفظها، الله ينجيها، الله يخليها تاج فوق راسنا، لان كل مرأة مغربية حادقة. شوف انا دابا كنصور بنتي كتضحك عليا راني. كل مرأة مغربية حادقة الله يحفظها والله يخليها لنا التاج فوق راسنا، كنقولها ونعاودها، لان تبارك الله ما شاء الله المرأة صلى على النبي ما خلاتش الميادين شنو ما دارت، ساقت الطائرة، ساقت ال train، ساقت الكيران، الطاكسي، ما شاء الله المرأة المغربية كتلقاها في كل الميادين كتعطي وكتزيد تعطي. فانا كان كل مرأة دابا كل مرأة مغربية كنتمنى لها كل خير، كل خير وكل التوفيق، ويا ربي تعاونها، واللي خدامه يا ربي تعاونها على وليداتها، واللي جالسة في دارها الله يعاونها على الشقة وعلى تماره، راه حتى هي راها خدمة ماشي سهله، راه ملي كينوض واحد في الصباح هو خايد والتماره والشغال ديال الدار ما كيتقاضاش. ايوا الله يحفظكم، الله يخلي لكم وليداتكم، الله يحفظ لكم مامتكم وباباكم وخوتكم، وكنبغي خوتي حتى هما كنوجه لهم تحية كبيرة كبيرة، حتى هما مرا عيالات وقادات، حيت مساكن خدامين وكيجيو للدار وكيوقفوا وكيطيبوا. كنحفظكم، كنوجه لهم دابا هنايا، كنوجه لهم واحد الرسالة. اختي سناء كنبغيك وكنحماق عليك، اختي بوتينه الله يحفظك ويخلي لك بنيتك ويفكها على خير، اختي جليلة الله يحفظ لك بنياتك ووليدك وتفرحي بيهم، خاي جواد حتى هو الله يحفظ له وليداتو والله يحفظ له مراته، والله يخليكم ديما على خير وبخير. ويلا وخليتكم على خير، وكنتمنى ما طولش عليكم، ويلا بسلامه عليكم.